ايه شباب، شو بتحبوا تاكلوا؟ لا لا انا اعذرني، اكلت قبل ما اجيك. لحظة، ليش عم تكذب؟ قول انك صايم، يعني شو فيها؟ يا جماعة بخاف اقول فيتحول صيامي لرياء. ليه انت نيتك تصوم لرب العالمين ولا للبشر؟ مو بس هيك، الاخ كمان محرج يقوم يصلي الظهر. اوف، لهالدرجة؟ لك يا جماعة ما في حدا بقطع قعدتي معه لقوم صلي الا وبيتمسخروا علي، واذا وقعت بخطأ بيستلمونا فيه، وكأني اذا بصلي يعني صرت معصوم. والله اذا كل واحد فينا رح يفكر مثلك فرح نغرق بالذنوب والتقصير حتى نرضي الناس. يا أخي اعتز بدينك، أنت ما عم تعمل شي غلط، وإذا كنت مخلص لله بعملك يبقى تجاهر بالطاعة لعل وعسى حدا يقتدي فيك. صحيح، يعني لو قايل من الأول إنك صايم ممكن أخجل من نفسي وأرجع صوم صيام النافلة، ولو قلت لنا يلا نصلي الظهر يمكن أرجع صلي لو إني تارك الصلاة. طيب إذا هيك أصبح بدي أحكي. تفضل أتحفنا يا شاطر. امبارح شفت عيلة فقيرة وبحاجة الصدقة، وكنت عم فكر. بس بس لا تكمل، أنا رح شارك معك بالأجر يلي بقدر عليه، وانت شو وضعك؟ أنا معكم طبعا، والنبي عليه الصلاة والسلام قال ما نقص مال من صدقة عليه الصلاة والسلام. شفت كيف كسبت وكسبتنا الأجر معك، وبدل ما يروح لهالعيلة قرش صاروا 3.